الدراري، غنعطيكم واحد تسعة ديال المسلسلات. الثلاثة الاولين مسلسلات بداو مزيان وعرفوا امتى يساليو، سالاو في الوقت المناسب، ما كاين لا تطوال لا تجباد لا هذا. وثلاثة المسلسلات اللي العكس، بداو مزيان وبداو كيخربقوا وبداو كيجبدوا وبداو كيمطوا في الاحداث، غرضهم هو الفلوس اكثر ما غرضهم المسلسل يكون مزيان. وثلاثة ديال المسلسلات اللي كانوا بداو مزيان ولكن ما كملوهمش، تلغاو قبل من الوقت، تلغاوهم، يمكن ما كانش بنادم كيتفرج فيهم، يمكن بزاف ديال العوامل. وكنبدا بثلاثة اللي بداو وعرفوا امتى يساليو. اول واحد ضروري عارفيني باش غنبدا هو Breaking Bad، خمسة ديال les saisons، بدا مزيان، سالا مزيان، سالا ال top ديال ال top. كتشوفوا هنايا TV Charts راه كيبين لك الحلقات، ال ratings ديال الحلقات. okay، المسلسل الثاني هو Mr. Robot، حتى هو بدا مزيان، سالا مزيان، ربعه ديال les saisons، داكشي على حدو حقو طريقو، فهمتي؟ ما كاينش زعما تجباد في الاحداث وكذا باش non non non. donc انا غندير غير الجزء الاول اليوم، فهمتي؟ مازال ندير اجزاء اخرى، ندير منه، ندير هذا، فهمتي؟ حنا غنذكر غير ثلاثه وكاينين بزاف من هذا النوع. The Leftovers نفس الشيء، ثلاثة ديال les saisons، بدا مزيان، بدا غادي وكيطلع ال niveau ديال المسلسل. واحد اربعة الحلقات الاولين هنا كان شوية الاحداث ماشي تليه، ولكن بدا كيبيكي، بدا غادي وكيطلع مزيان. غندوز دابا المسلسلات اللي بداو مزيان وبداو كيخربقوا، بداو كيجبدوا في الاحداث. The Walking Dead محبوب الجماهير، عرفتي؟ انا غندير The Walking Dead هو الاول في هادو. وشوفوا اخو، واش انا غنكذب عليه؟ واش انت شوف دابا من هنا، من saison الاولى كيفاش بدات، شوف هادشي حتى لستة كيفاش غادي داكشي. واخا كاينين شي حلقات ما بيهمش هنا 7 7 7 7، ولكن شوف ال saison 7، شوف كيفاش بدا غادي داكشي كيصفار. شوف هاد النص اللي من هنا كيدير، شو النص اللي من الاول كيدير. دابا انا ما كنجيبش شي حاجة من راسي، هادشي راه كاين، تقدروا تدخلوا نتوما تشوفوا هادشي. okay، شو 4.1 في هاد الحلقات. anyway ما علينا. المسلسل الثاني اللي حتى هو خربقها في النهاية اللي هو Dexter. كيف كتشوفوا هنايا غادي داكشي مخير، جاو حتى ال saison الاخرى وخربقوها وداروا مسلسل اخر، داروا واحد ال saison اخرى تاسعه باش يصححوا داك الاخطاء اللي داروا في 8، وزادوا كفسوا كثار من هادشي، سميتو Dexter New Blood. هذه هي ال saison 9 ولا saison وحده بوحده، هذه هي اللي داروا من بعد. شوف كيفاش كانوا غاديين مزيان وداروا اسوأ حلقة كاينه ممكن دير تختم بها هي هذيك، كفس من هذيك اللي كانت قبل، كفاس من هذه. ما علينا. مسلسل اخر اللي حتى هو دار هذا المشكل هو Game of Thrones. بدا مزيان، بدا مخير وغادي مخير، وجاو حتى ال saison الاخرى وشوفوا واش دار، اسوأ نهاية يمكن في شي مسلسل في التاريخ. ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش كيفاش خرجوا على هاد ال série هادي، ما يمكنش. ما علينا، دابا نعطيكم ثلاثة ديال المسلسلات الدراري اللي هما واعرين، سالاو، لغاوهم، ما كملوهمش وكانوا يستحقوا يكملوا. اول واحد هو Mindhunter، جوج ديال les saisons مخيرين وتلغى المسلسل. يقدر شي نهار يرجعوا ليه، يقدر شي نهار يرجعوا ليه، mais حاليا راه ملغي، مسلسل ملغي، كيتسمى ملغي. كتكتبوا بزاف Rome معلم، Rome حتى هو نفس ال plan، جوج ديال les saisons واعرين ولكن راه تلغى، ما كملش القصة، ما كملاتش. واخا النهاية ديال ال saison الثانية زوينة وكذا ومخيره وكذا، ولكن راه تلغى. ما هادشي ما كيقولش، ما كان هادشي ماشي كنقول لكم لا ما تفرجوش في هاد لا راه تفرجوا فيه، راه واعر، واخا جوج ديال les saisons ما كاملش واعر. والمسلسل الاخير من هاد النوع اللي بدا زوين وما كملش، ماشي ما كملش، لغوه، ماشي هي ديك النهاية اللي كانوا باغين، اللي هو Hannibal. Hannibal هادي ما فراسكمش، هادي 3 ديال les saisons وتلغى، راه ما كملش، ماشي هادي. واخا داروا واحد النهاية واعرة، نهاية زوينة مخيرة، ولكن ماشي هي النهاية اللي كان باغي زعما المنتجين وكذا، ماشي داكشي اللي كانوا باغيين يساليو بحال هكاك. donc المسلسل تلغى، هانيبال تكانسلا. okay، هادو هما المسلسلات الدراري، 9 ديال المسلسلات.